به دونك مرحبا بالناس الكل. ان شاء الله اليوم باش نعملوا ان ويبينار يحكي على كومون بوستولي بور لو لابيل دو كاليتي. دونك حطيت لنا في الفيديو كونفérence لو لين دو لا بريزونطاسيون و لي لين دو ليفالواسيون اللي باش نستعملوهم من بعد. به donc je vais partager mon écran. باش تعرفوا واحد في الدار avec les enfants. به alors هذا l'écran تاعي. L'écran تاعي il est partagé. C'est bon? Oui. Voilà. دقيقة يا جماعة. Alors, سامحوني une autre fois. Alors, ben, c'est bon pour le partage? C'est bon. Très bien. Très bien. Ben, alors, très bien. Alors حضرت un planning أنا للويبينار متاعنا. Donc أول حاجة باش نبداو كالعادة علاش pourquoi postuler pour le label de qualité. Puis شنو هما les critères du label de qualité. Puis comment créer un compte visiteur ou quelques exemples de labels de qualité. Alors أول حاجة عليه معناتها الواه أنا نحب نصوف اللابيل سورتو واحد يبدا صيف وسخانة وجو كل يبدا يدخل عرفت على اللابيل. نو احنا خدمنا عام كامل وموا نكملوا توا نهارين ولا ثلاثة معناتها هي مش تطلب معناتها ماكس نهار مش حتى نهار كيلكو زور تحضر فيه اللابيل تصب اللابيل نتاعك وموا واحد خدمته ما تضيعش عام كامل. بطبيعة شنو هما لي كريتير دو لابيل دو كاليتي كيفاش باش نعمر اللابيل نتاعي. كري ان كونت فيزيتور على خاطر هوني لو بي اس ا ليكيب دو بي اس ا هي اللي تعمل ليفالواسيون نتاع اللابيل نتاع البروجي نتاعنا على ليشيل ناسيونال. دونك لازمنا نصنعوا ان كونت فيزيتور ليهم. دونك هوني باش نعطيكم لي زيتاب كومون كري ان كونت فيزيتور وتعطيوهم انتوما اللوغين والباسورد باش يدخلوا للتوين سبيس نتاعكم ويشوفوا الخدمه نتاعكم. وحطيت دو زيكزامبل دو لابيل عملناول ان بروجي أولت عملناول ان بروجي. دونك لابيل حاضره ان دوكيومون وورد بارطاجي. تشوفوا معناتها انا اللابيل نتاعي انا كي صبيتها عملناول وقلت عملناول à l'échelle nationale. Voilà. La présentation déjà elle est partagée sur le webinaire توا وتوا نبارطاجيها نعاود نبارطاجيها في الجروب les étudiants. Donc là pourquoi postuler pour le label de qualité. Donc حطيت هوني qu'est-ce qu'un label de qualité qui et quand معناتها شكون يجم يحط لابيل ووقتاش تجم تصب لابيل نتاعك وشنو هي افاده اللابيل دو كاليتي. بي انا صبيت لابيل وكل بي انا افادتي معناتها الواه. اول حاجه لابيل دو كاليتي هي récompense les enseignants qui ont mené d'excellents projets étudiants. مي مش معناتها اذا ما خديتش لابيل دو كاليتي معناتها بروجيك ماهوش اكسلون نو. لكن ما يتوافقش مع les critères d'évaluation. Donc il indique que le projet atteint un standard national et européen certain. لأن il existe deux labels. توا pour le moment قاعدين نحضروا في اللابيل دو كاليتي ناسيونال وعندنا اللابيل دو كاليتي اوروبيان. مش صايبه اللابيل دو كاليتي اوروبيان. دونك 80% منها باش نحضروها في الناسيونال.
شكون ينجم يصب اللابيل؟ tout enseignant معناتها مش تقول كلشي les fondateurs du projet non كلشي معناتها tous les enseignants tous les partenaires عندهم الحق باش يصبوا اللابيل de qualité. Tout enseignant ayant participé à un projet Etwini peut demander un label de qualité à la fin du projet. Si plusieurs enseignants de l'établissement ont participé au projet, chacun devrait déposer sa demande individuellement. معناتها انت زوج ولا ثلاثه من نفس المؤسسه التربويه مشاركين في نفس المشروع، مش واحد فينا يشارك في اللابل، نو كلنا، كل واحد يصب على روحه. نجم انا ناخذ لابل، نجم زميلي ما ياخذش لابل. به le label de qualité nationale, une reconnaissance de la qualité d'un projet, du travail collaboratif et des productions des élèves tant de points de vue pédagogique que technique. وهوني إذا كانت أنت تطمح باش تاخذ لابيل دو كاليتي أوروبيان لازمك تصب في اللابيل دو كاليتي ناسيونال. إذا كانك تطمح باش تشارك في لي كونكور في الكونكور ناسيونال باش ياخذوا أحسن مشروع على مستوى ابتدائي، على مستوى إعدادي، على مستوى ثانوي. إحنا تعرفوا كل عام فما سي بري بور دي بروجي إتويني. دونك لازمك تصب، ما تنجم تشارك في الكونكور ناسيونال لازم كان ما يكون عندك لابيل دو كاليتي ناسيونال في البروجي هكايا. دونك فما دي زيتاب معناتها باش نوصل انا باش نشارك في كونكور تاع احسن مشروع إتويني لازمني تكون عندي لابيل دو كاليتي ناسيونال. دونك كيف زاد ما نجم نشارك في البري اوروبيان كان ما تكون عندي لابيل دو كاليتي ناسيونال بوي اوروبيان. دونك اول ايتاب نعملوها هي لابيل دو كاليتي ناسيونال. لأن حطيت في الكاميونة لنا هوني انه عندنا الحق في 2 بروجي ماكسيموم. دونك اذا كانك مشارك في 3 بروجي ولا 2 معناتها اكثر من 2 بروجي دونك تصب لابيل دو كاليتي. كان في 2 بروجي اختار 2 بروجي صب فيهم لابيل دو كاليتي. والدات ليميت هوني 15 اوت 2019. دونك قبل كانت 30 جوان السنه معناتها وخروها بالليل 15 اوت. دونك واحد في عقله يخدم الاز يريقل الباج نتاعو يريقل التوين سبيس نتاعو خدمته نظمها يحط لي فيديو نتاعو على الشين يوتيوب نتاعو هو ويصب اللابيل نتاعو. به لأنا حطيت لي كريتير ديفالواسيون لي كريتير دو لابيل دو كاليتي. دونك فما 5 كريتير: innovation pédagogique, l'intégration au programme officiel de l'enseignement, communication, collaboration, échange entre les classes partenaires, l'utilisation de la technologie de l'information et de communication TIC, et résultats, impact et documentation. Donc لنا في les critères d'évaluation كي تصب انت اللابيل تو بعد باش نوريكم معناتها كيفاش تصب اللابيل باش تلقى لي 5 كريتير هذوما. الوغ في l'innovation pédagogique لازمك تحدد les objectifs éducatifs ou les approches pédagogiques et les propositions d'enseignement. Donc لنا في les objectifs éducatifs معناتها لازم فما توافق بين les activités اللي خدمتهم les objectifs اللي موجودين في البروجي ومعناتها وتبين الشيء هذايا avec des vidéos ولا avec معناتها دي liens و approche pédagogique et proposition d'enseignement. شنو هما les approches اللي استعملتهم في المشروع نتاعك كي خدمت المشروع مع صغيراتك؟ اسكو un project based learning معناتها هيك l'approche par projet خدمت sous forme de groupe blended learning. ما نعرفش انا شنو هما لي زابروش اللي استعملتهم في المشروع نتاعك كيفاش خدمت المشروع نتاعك مع صغيراتك. وي عندنا l'intégration au programme officiel de l'enseignement. معناتها هوني باش تحكي كيفاش المشروع نتاعك داخل في البروغرام اوفيسيال حتى لو كان انت عامل كلوب إتويني لكن كمان معناتها فما حويجات في البروغرام نجم تتوظفهم في المشروع نتاعك إتويني. دونك هوني باش تحكي عن l'intégration du curriculum dans une ou plusieurs matières, l'approche pluridisciplinaire et les compétences clés. دونك لنا في l'intégration du curriculum باش تحكي كيما قلت لك على البروغرام اوفيسيال لو كونتوني دو بروغرام لي زوبجيكتيف اتان ولا لا في البروغرام اوفيسيال نتاعك فما دي زوبجيكتيف فماشي كلكو زوبجيكتيف سون اتان وقت اللي خدمت المشروع إتويني. مثلا انت بروف دانفورماتيك
وخدمت مثلا نعرفش انا دي زيماج صلحتهم باش تحطهم في البروجي نتاعك، صلحتهم بان لوجيسيال معين، دونك هكا يتسمى تريتمون ديماج. وي وانت تقري في ويتيام مثلا ولا في والويتيام، فما في البروغرام اوفيسيال نتاع الويتيام ولا في البروغرام اوفيسيال نتاع السيتيام فما لو تريتمون ديماج. هذايا سي ديجا ان اوبجيكتيف اتان. دونك بالطبيعه هو احنا دي زونسينيون ما احناش باش ناخذوا دي بروجي هكاكا معناتها مش ناخذ معناتها انا بروف دو مات باش نقرب الحوايج ماتيماتيك، مش ناخذ بروجي معناتها اكثر فيه الماتيماتيك اكثر انسينيون دو سيونس باش ناخذ حاجه تابعه للناتور لونفيرونمون ما نعرفش هكاكا فيزيك في دي اكسبيريونس. دونك ديجا معناتها هذايا واضح لابروش بلوري ديسيبلينير انك معناتها في المشروع نتاعك ما فماش مثلا كلشي بروف سيونس، فما بروف سيونس بروف ديسان بروف انفورماتيك، فما لابروش بلوري ديسيبلينير معناتها ملتي ديسيبلينير، فما لا ديسيبليناريتي هوني في البروجي نتاعك، والا انت زادك كي خدمت المشروع انا كاستاذه انفورماتيك استحقيت مساعده استاذه السيونس. دونك هذايا ديجا تحطو في اللابيل، تقول راني انا خدمت الاكتيفيتي هذه بمساعده استاذ في ماده اخرى. لي كومبيتونس كلي دونك هوني معناتها لي كومبيتونس du 21e siècle les soft skills انه معناتها l'innovation la créativité la collaboration متحققين في المشروع نتاعك، معناتها فما relation évidente entre les compétences clés et le contenu du projet. La relation هذه لازمها sera décrite en détail. Voilà. Donc كيفاش معناتها les objectifs du projet يحققوا معناتها le développement de ces compétences. بالطبيعة مش كان كلام لازم avec preuve، كان تنجم تحط le lien les liens في الشامp به الشامp اللي باش تكتب فيه. Communication, collaboration, échange entre les classes partenaires. Donc لنا في لنا باش تحكي على stratégie de coordination entre les enseignants, stratégie de collaboration entre les étudiants et créer des produits communs. بالطبيعة أنت ما نجم تخدم un projet e-twinning ou des activités de e-twinning كما تفاعلت مع les partenaires اللي معاك، que ce soit عملتوا des vidéoconférences des live events between teachers وإلا بالماسنجر جروب ماسنجر وإلا حكيتوا بالشات في التوين سبيس وإلا بالإيميل، الكل ديزامبريم إكران ويتحط معناتها يتسجل عندك في دوكيومون كي سي بروف اللي انت قاعد تتواصل مع لي زونسينيون اللي تخدم معاهم. لا كولابوراسيون انتر لي ستوديون طبيعه انتر لي زيليف نقصد لنا بالطبيعه هوني معناتها كو سوا في قسمك انا قسمت معناتها مش كل تلميذ يخدم وحده، قاعد تخدم اون جروب خديت التسيرات وثقت والا خدمت افيك دي جروب انترناسيونال مع لي زيليف دو لي زوت معناتها دوطخ enseignants من اوروبا ولا من خارج ليتابليسمون تاعك باش حققتوا لو برودوي كومان اللي بيناتهم، خدمتوا مثلا اكتيفيتي en collaboration avec un outil collaboratif كيما الجوجل سلايدز، كل واحد يحط خدمته في سلايد والاخر يحط خدمته في سلايد، دونك فما ان ترافاي كولابوراتيف. والا مثلا سلايد معناتها لي سلايد متكاملين، بديت انا كوليج بيلوت صفاقس بدا بالسلايد الاولى، من بعد كوليج بيلوت مش كوليج معناتها كوليج في كرواتيا، من بعد ليسي في رومانيا، من بعد عرفت ونكملوا بعضنا في الاخر باش نحصلوا على ان برودوي فينال متكامل. به utilisation de la technologie de l'information et de communication. لأن بالطبيعة أنا ما نجم نحقق لي زاكتيفيتي نتاعي كامل نستعمل الانفورماتيك، ولنا لازمك تحكي على لو شوا et l'utilisation des outils technologiques numériques. استعملت جينيرالي، استعملت جوجل سلايدز، استعملت جوجل دوكس، لي زوتي كو سوا كولابوراتيف والا لي زوتي اللي انت وحدك استعملتهم كيما مثلا فوتو فيلتر باش انا رجلت ليماج هيك، استعملت الاكسل باش انا نظمت لي جروب
نتاع تلمذتي. استعملت خريطة ذهنية ان اوتي معين كيما الفري مايند والا الاكس مايند والا ان اوتي اون لينيا كيما الكوكل ولا الجوجل. دونك تحط لي زوتي نتاعك اللي استعملتهم. هوني لاجيس مش تحكي هوني في زاده في لوتيليزاسيون دو لا تكنولوجي اي دو لانفورماسيون، مش تحكي على لا جيستيون دو ليسباس دو ترافاي، كيفاش استعملت التوين سبيس نتاعك. خاطر احنا معناتها خدمتنا صحيح نخدم بالجنرال بالجوجل سايت، لكن في الاخر نحطوا معناتها اليو فينال باش نحطوا في التوين سبيس نتاعي، باش نحطوا في الجورنال باش نوري خدمتي وباش نحطوا في لي باج كونفينابل. دونك هوني فما جيستيون دو ليسباس دو ترافاي باش تحكي عليه، باش تعطي لي ليان ولي دروا دوتور. اذا كانك تستعمل بويم موجوده في الانترنت تحط اسمها من لوطا، كوت ما نعرفش انا بروفيرب، دي فيديو. دونك تحط انه راك تستعمل معناتها خديتها من تحط الريفيرونس كيفاش معناتها لي دروا دوتور. لي ريزولتا اي امباكت اي دوكيومونطاسيون. دونك لنا باش تحكي على الرياليزاسيون دي زوبجي فيكسي. دونك كيفاش لي زوبجيكتيف سون رياليزي، شنو هما لي برودوي اللي خدمتهم فينو سولون لي زوبجيكتيف اللي حددتهم من اول البروجي. بالطبيعه انت اذا كان حددت دي زوبجيكتيف وخدمت لي اكتيفيتي تنجم ترجع لي زوبجيكتيف تعاود تعمل لها ميزاجو. ايفالواسيون دو بروجي، بالطبيعه ايفالواسيون دي انسينيون يعطي رايه في البروجي، انسينيون ديليف يعطي رايه في البروجي، اي حبذا ايفالواسيون دي بارون هكاكا يعرف ولده شنو قاعد يخدم شنو قاعد ما يخدمش. وديفيزيون اي امباكت لنا باش نحكي على ديسيميناسيون ونحكي معناتها على لي برودوي فينو اللي في الاخر تحصلت عليهم. ديسيميناسيون هي انك باش تخرج المشروع نتاعك من الحائط من قسمك، من معناتها من داخل قسمك باش تخرجوا لبرا سواء في الساحه سواء معناتها خرجوا يعني نعرف بيه. انت يوسفي انك تعمل بوبليكاسيون على لي ريزو سوسيو شو هيك معناتها راهو خرج، معناتها راهو صارت له اشهار المشروع نتاعك، عرفوه العباد وقاعدين يشوفوا معناتها في الخدمه نتاعك ونتاع صغيراتك. بالطبيعه انت ما تخرج تصوير صغيراتك تصور ولا فيديو كيما تاخذ لاكور بارونتال كذا حوايج من الاول ملي نبداو في الايتوينينغ ملي نخدمو. Voilà, et donc les critères du label de qualité. Donc, on a 5 critères: innovation pédagogique, intégration au programme officiel de l'enseignement, communication, collaboration et échange entre les classes partenaires, résultat, impact, plutôt utilisation de la technologie de l'information et de communication, et résultat et impact et documentation. Donc, comment postuler le label de qualité? Donc, là, je te clique sur la rubrique projet. Puis cliquez sur le lien Apply for Quality Label. Vous allez créer un compte visiteur, puis remplir le formulaire du label. Donc, on y نمشي للبروجي نتاعي plutôt لنا. دونك نجم نكليكي من هوني والا بروجي تحت تصويرة البروفيل نتاعي. نمشي نعمل apply for quality label. alors هوني باش نبدلها en français. voilà, donc envoyez votre candidature pour le label de qualité. ولنا déjà يقول لك لازمك تصنع un compte visiteur. Il se peut que votre bureau d'assistance nationale accède à votre space privé et à des fins d'évaluation. Cependant, pour faciliter ce processus d'évaluation, nous vous encourageons premièrement à publier et charger tout contenu intéressant que vous avez produit, fournir un nom d'utilisateur et un mot de passe permettant l'accès à votre compte TwinSpace. Donc, on est plus un compte visiteur. Donc, on est comme شفتوا قبل ما نصنع compte visiteur juste باش نوريكم لمحة. وني عندي bref description. Donc, نحط description générale للمشروع نتاعي. ولنا ما تنساوش اللي عندي نومبر دو كاركتير معين، قد ما نكتب قد ما ينقص النومبر دو كاركتير. حتى اسباس سي ان كاركتير. لي ليان معناتها تحط لي ليان تاع خدمتك الكل.
que ce soit site web, twin space, public بتاعها. les vidéos, les documents بتاعك en ligne, documents Word, documents plutôt Google Docs ولا Google Slides ولا أي document en ligne. كل بطبيعة هوني لازم كلهم يكونوا en ligne. إذا كان أنت تبارك الله خدمت برشا وفت 1000 كاركتير دونك سهل ياسر تنجم تصنع جوجل دوكس تحط فيه الأليام تاعك الكل. دونك وجوست تحط هوني جوجل الأليام تاع جوجل دوكس نتاعك. دونك هكاكا تولي معناتها أسهل الخدمة. عندك دي دوكيمون ماهمش اون لينيا محطيتهمش اون لينيا دونك عندك الحق في 3 تيليشارجمون تنجم تحط لنا 3 تيليشارجمون من الاورديناتور نتاعك. دونك انا هوني باش نكتب اي حاجه باش نجم نتعدى للإيتاب اللي من بعدها. هوني او كيما قلت لكم فما 5 كريتير: innovation et créativité pédagogique, intégration au programme d'études donc لنا عندك 2000 كاركتير مش 1000. Communication et échange entre les écoles partenaires, coopération entre les écoles partenaires, utilisation de la technologie, résultats et impact, documentation, autres récompenses. إذا كان بروجي نتاعك خدا لابيل دو كاليتي في مدينة وفي دولة أخرى ولا من طرف بارتنير تنجم تحط. إذا كان شارك بيه ما عرفش أنا في حاجة معينة في كومبيتيسيون ولا حاجة تنجم تحط. puis كي تتعدى البروشين ايتاب مش يعطيك ابيرسو تشوف البروجي اللابيل نتاعك puis envoyer. به باش نرجع انا هوني حطيت les étapes comment créer un compte visiteur. Donc cliquez sur la rubrique membres, choisir le lien invité des membres, choisir le bouton invité, attribuer un prénom et un nom à votre invité, puis attribuer un mot de passe. Ben, باش نعطيك un exemple باش ندخل على l'un de mes projets وباش نصنع un compte visiteur انا هنا. donc نمشي الممبر فما هوني invité des membres ولنا فما invité موش enseignant موش élève باش نصنع compte visiteur لل CNTE هنا لل PSA. donc نكليكي على invité ونصنع انا مثلا نعمل CNTE PSA vérifier ونعطي مود باس مثلا 1 2 3 عشنا نعطي مود باس طبيعة ملازمنيش نساو بعد نعمل انفيتي. دونك اليوزر نيم هو هذايا والباسورد والمود باس هي اللي حطيتها لنا. دونك تقيدها عندك في الورقة من بعد تصب اللابيل تكتبها لهم في البريف ديسكريبسيون تحط لهم معناتها اليوزر نيم والباسورد بعد تعمل انفيتي. دونك لنا انا سي بون اذا كوشي لي هكايا يعمل لي هكايا تيكت هذيا معناتها سي بون. دونك الكونت فيزيتور هو cnte.psa.1 هذه هي المود باس. واذا كان هوني فما معناتها شكون ما فهمش كوم يلفو الا نسى لي زيتاب حطيت انا فيديو صنعت مقطع اول العام كومون انفيتي دي مونبر كلها جينيرال هوني اجوتي ان فيزيتور وحدها. دونك تعطيك لي زيتاب كيفاش تصنع كونت فيزيتور. هذوما لي فيديو موجودين في البريزونطاسيون لنا. فوالا سي بون. très bien même s'il ne fait pas partie de eTwinning. انا هوني لو كونت فيزيتور مدام فاطمه نصنع فيه للبيسا للCNTE خاطر CNTE باش هي اللي باش تعمل لي ليفالواسيون بيسا ليكيب بيسا هي اللي باش تعمل ليفالواسيون دو بروجي eTwinning. دونك لنا كيفاش باش تدخل للبروجي نتاعي يا اما نعطيها يا اما نعطيها لو كونت معناتها نعطيها لي بارامتر داكسي نتاعي اوكي نعطيها لي بارامتر داكسي نتاعك الباسورد واللوغين نتاعك سينو نصنع لها انا كونت فيزيتور ونعطيهولها. لا
لا فيزيتور ما عندوش حق في لابيل دو كاليتي. فيزيتور هو الفيزيتور لا ينجم يسحق باج ولا ماهوش مش معناتها ينجم يكون مش انسينيون كاريمون. ينجم الفيزيتور يكون الانسبكتور نتاعك، ينجم يكون بارون، ينجم يكون ما نعرفش انا انسينيون ماهوش انسكري في الايتوينينغ كاريمون، يحب ياخذ فكره باش يشوف كان سافا يلي ساتيسفي ينجم يدخل في الايتوينينغ. نو راه اللي عنده حق في لابيل دو كاليتي كلشي لي بارتنير دو بروجي. يا اخي انا نجم ندخل معاك يا مدام لبنى، نجم ندخل معاك في بروجي ايتوينينغ، نجم تدخلني انت فيزيتور وانا مانيش بارتنير في البروجي باش مش نشارك انا في اللابيل، ما عنديش خدمه في البروجي. اي سي حسين، le compte visiteur doit être intégré dans la demande du label. سينون تنجم تعطي البارامتر داكسي نتاعك، راه تحبش تصنع كونت فيزيتور اعطي بارامتر داكسي. انا ننصحك انه تصنع ان كونت فيزيتور سيريس تسميه سي ان تي او بي سا، وتعطي مود باس بسيطه معناتها سهله باش انت كي تتبيها ما تغلطش. ديسكريبسيون اي ولا ليان، ولا ليان بارتي ليان تنجم. واذا كانك نسيت راهو ما حطيتش كونت فيزيتور يكلموك يقولوا لك راهو عطينا كونت فيزيتور ولا يبعثوا لك ميل، سينو خاطر ما ينجمش يدخل في البروجي نتاعك باش يعمل لك ايفالواسيون. به دونك هكايا حط معناتها انا هوني عملنا دي زيكزامبل، حكينا على فوالا نرجع لنا حكينا على لي كريتير ديفالواسيون d'un label de qualité, d'un projet e-twinning, les critères du label de qualité, comment postuler le label de qualité, comment créer un compte visiteur. حطيت انا هون دي امبريم اكران، اذا كان غير واضح لي امبريم اكران دونك هوني هكا شفتو ممبر، تدخل البروجي نتاعك ممبر انفيتي دي ممبر، تكليكي على انفيتي، من بعد تعطي برينون و نون وتعطي مود باس نتاعك. اذا كانك انت ماهوش واضح اللي قلته دونك فما دو فيديو qui explique comment inviter des membres. هوني جينيرال ممبر الكل enseignant élève invité، هوني يكون شي فيزيتور. هوني حطيت دو زيكزامبل دو لابيل عملناو ان بروجي اسمه Every Child is an Artist. déjà il a eu 2 prix nationaux على مستوى ابتدائي وعلى مستوى اعدادي، ومتحصل على 19 لابيل دو كاليتي ناسيونو من تونس ومن دول اخرى. وبروجي communication our native language هذايا متحصل زاد على لابيل دو كاليتي ناسيونال في تونس، ومتحصل على 7 لابيل ولا 8 لابيل دو كاليتي ناسيونو من مختلف الدول. دونك جوست حطيت لكم لو لين تكليكي عليه يتحلك ان دوكيومون وورد جوجل دوكس فيه لابيل نتاعي انا اللي صبيتها في البروجي e-twinning. هوني نرجع من الاول، نرجع نعمل اوفري dans un nouvel onglet باش ما نرجعش بتوالي. فوالا ولنا لين هدايا communication our native language. زاد اكزامبل هدايا ان بروجي عنده 3 ans توا شاركت فيه انا، مانيش انا الفونداتريس. فوالا هذا نثبت حطيت شي لي بارامتر داكسي بتاعي طلعت حطيت لي بارامتر داكسي به كون نثبت حسيلو. هذوما 2 زيكزامبل دو لابيل دو كاليتي، خاطر برشا طلبوا مني يعطيني ايمان نحبوا دي زيكزامبل. هذوما دي زيكزامبل دو لابيل دو كاليتي يعاونوكم كيفاش تنجم تريديجي اللابيل نتاعك. فوالا دونك هوني سافا معناتها عندنا الوقت كافي باش نسمع لي كيسيون نتاعكم.
صح avec plaisir. لأن باش ندخل على دونك باش تدخلوا على المنتي باش لأن تدخلوا على المنتي دوت كوم. نحب نسمع لي كيستيون، نحب نشوف لي كيستيون بتاعكم. دونك تدخل على المنتي دوت كوم وتابي لو كود 99 75 44. صح avec plaisir. وهوني تحطوا لي كيستيون بتاعكم باش انا نجاوبكم على لي كيستيون اللي عنده دي كيستيون. اي تساؤل على بال، اي بارتي ما فهمناش نعاودها. دونك جيت توني باش بورتابل شي فيه حشاش. فوالا. حنان، مرحبا يا حنان. اي استفسار سي بون؟ به. Quelle est la différence entre un journal du projet et un e-book? Alors, le journal, c'est un journal là-haut. C'est un journal. Moi, je حط هوني في الجورنال. je نحط خدمتي في الجورنال. شراو خدمتي les enseignants, les partenaires. Donc, والاي-book هو البرودوي فينال اللي خدمته في البروجي. لأن عندي هوني final products ولا e-book. دونك معناتها زوز مختلفين تماما. الجورنال سي تنجم تصب توين سبيس، هو التوين سبيس نتاعك الجورنال اللي باش تحط فيه كيما الميور نتاعك في الفيسبوك باش انت تظهر خدمتك. هاو دونك هكا. والاي بوك هي الخدمه الفينال اللي وصلتوا لها في البروجي. هاي تنجم تكون سامري كيما تنجم تكون لي برودوي فينو. تنجم. C'est bon? J'ai des questions concernant le label, les critères d'évaluation. تنجم تحط بالفرنسي ولا بالانجلي، زوز عندك الحق. برشا جاني تساؤلات. عندك الحق باش تحط اللابيل نتاعك en فرنسي ولا en انجلي. وننصحكم انكم تبداو تريديجيو في دوكيمون وورد من بعد كوبيي كولي في اللابيل. meilleur outil pour faire un e-book. عندك جينري والا تخدم الاي بوك نتاعك في شكل باوربوينت وتعمل له ابلود على الايشو. هو شوف ديجا انا وسامي الحمامي عنا ويبينار الحد الجاي، الحد هذا اللي بعده على الجينولي. هونية جينولي كيما اللي انا توا قاعده نخدم اللي وريتها لكم تاع لابيل دو كاليتي. دونك تنجم تخدم الاي بوك نتاعك على الجينولي هذايا هكا والا ايشو. هذايا ايشو هذايا نتاع نجوى. نرجع لللوجين. تخدم ان دوكيومون باوربوينت وتحط خدمتك في وتحط خدمتك في الايشو. انا حبيت ندخل على الفونت نتاعي باش نوريكم quelques exemples. read saved. سيلو كيفاش ندخل هنا على هاي is free. انا جوست حبيت نعرف وين
شو تعمل add content select file to upload والفايل هكا يجي يكون باوربوينت والا دوكيمون وورد ويولي لك بعد تعمل له شير يولي لك في شكل كتاب. ما لقيتش خدمتي بعد تنزل على البريس هذيا. فوالا هاني لقيتهم هاهما هذوما مثلا هذايا لايف ايفنت دونك هذايا باوربوينت صنعتو باوربوينت وبعد عملتو ابلود دونك يجي بالطريقه هذه هكايا باوربوينت راهو هذا اصله باوربوينت ديزيماج وحطيت نحط ليان هاكا ليان شفتو اللوطه هاكا دودل ليان حطيت ليان باوربوينت تخدم خدمتك بالباوربوينت. نرجع لنا به فما جورنالي فما ايشو فما مادميس فما برشا راهو فما سوي. Un partenaire peut obtenir un label et pas un autre et selon quels critères. Un partenaire peut obtenir un label et pas un autre. Selon quels critères. Je m'en pas un autre et pas un autre et pas un autre. شو هو كل بارتنير في البروجي عنده الحق في كل بارتنير عنده الحق في اللابيل يجي يصبها. selon quel critère انا حطيتهم ديجا لي كريتير عندنا 5 كريتير. انوفاسيون بيداغوجيك خدمتك انت باش توري خدمتك انت خدمت في البروجي انت توا خدمتك باش تنظمها. عندي تاع حوايج تظهر التجديد بيداغوجي عندي دي اكتيفيتي تظهر اللي انا حققت لي زوبجيكتيف نتاع المشروع. انا عندي راهو دي اكتيفيتي بين معناتها حققت فيها الانوفاسيون ميم طون راني استعملت معناتها وسائل الاتصالات الحديثه. انا راني عرفت بالمشروع نتاعي راني عملت بوبليكاسيون قداش مره على الفيسبوك والا مثلا خرجت استدعيت السيد المدير بحذايا ولا السيده المديره باش شافت اون فيديو كونفيرونس. انا راني عملت كومونيكاسيون بعثت دي كارت بينات بعضنا والا عملنا فيديو كونفيرونس. دونك انت باش تنظم الخدمه نتاعك في اللابيل ان فورمولير باش تعمرو باش تنظمها مش باش نصب طاف هذه خدمتي برك تفرز وحدك. نو انت باش تنظمها هذه انوفاسيون هذوما راهم تابعين الكومونيكاسيون هذوما تابعين كولابوراسيون بالطبيعه باش نلقى ديزاكتيفيتي يتعاودوا في لي كريتير الكل. دونك هذوما انا ديجا جو في بارطاجي راهو الجينرالي هذيا في الجروب لي زيتوينر. On met plusieurs liens comme produits finaux dans le formulaire de demande de label. شوف عندنا في اللابيل بريف ديسكريبسيون على الاول من بعد عندنا لي ليان. حط لي ليان نتاعك الكل ما تحقر حتى حاجه. خدمتي انت وصغيراتك في القسم حط الخدمه الكل. لي ليان نتاعك تصيوراتك في البيسي ما تجوش تحطهم في الليان عندك حق في 3 فيشي. تحب تحطهم في ليان عملهم في جوجل سلايدز حط معناتها باوربوينت اون لينيا حط تصيوراتك في الباوربوينت هذه خدمتك الكل حطها في ليان. لي برودوي فينو معناتها هو راهو البرودوي فينال موش نتاعك انت كهو تاع المجموعه الكل نتاع لي بارتنير الكل. نتوما لي بارتنير كما خدمتوا اون كولابوراسيون شنو هو الحاجه اللي تحصلتوا عليها في الاخر. شنو هي البرودوي اللي خدمتوه في الاخر شنو بوستر. احنا رانا تحصلنا في الاخر خدمنا بوستر كولابوراتيف. احنا راهو في الاخر خدمنا نعرفش انا بريزونطاسيون كولابوراتيف. حطها وين في الغذاء في الريزولتا امباكت دي برودوي فينو في الريزولتا امباكت وفي لي ليان زاده حتى في لي ليان خاطر انا ساهمت في هيك البرودوي فينال.
C'est-à-dire, pour le même projet, deux partenaires peuvent obtenir le label et pas un troisième. شوف كل partenaire عنده الحق في دو لابل. أنا شاركت في 4 مشاريع إتوينيك، عندي الحق في 12 مشاريع كو، عندي الحق في 2 لابل. باهي لو بروجي إتوينيك عنده مثلا فيه اللي انت فيه 22 بارتنير، كل بارتنير عنده حق باش يصب لابل. مش مع انت صديقك من رومانيا صب انا ما نصبش، نو انا خدمتي وحدي على روحي باش ناخذ الشهاده سيرتيفيكا في خدمتي نصب اللابل نتاعي. اما عندي الحق في لابل في المشروع هذا وفي لابل في المشروع هذا اكو. باه نرجع انا لي كيستيون. Pourquoi un partenaire peut avoir le label de qualité et un autre partenaire dont بالطبيعة يا مدام عزيزة بالطبيعة هوني خي أنا خدمت وشاركت في فيديو كونفيرنس وشاركت في الجوجل سلايدز كولابوراتيف وخدمت وخرجت بالتلميذ تاع من والآخر عارف بروحه بالتلميذ دوكا بالطبيعة ما ياخدش لابال. شنو هي الخدمة اللي خدم؟ وين الكومونيكاسيون وين الكولابوراسيون؟ دونك مش معناتها بارتنير في بروجي باش ياخد معناتها لابال راني لي بارتنير الآخر باش ياخد نو حسب خدمته. Est-ce qu'on peut continuer à travailler sur le projet même après avoir postulé le label de qualité? Là. Non, il sera fermé par le fondateur. Prochaine, tu es fondatrice. Phase numéro 2. أنا نعرف un projet ياخذ label de qualité. مش يعاود ياخذ label de qualité في عام الجاي. وش يبدأ مثلا أنا مرة شاركت في بروجي اسمه International Scratch Project 1 Project 2. Donc deux phases, deux phases, version 1 version 2. أي bien sûr madame Fatma باش نحط لكم le lien. أني نسمع فيك. Donc هوني je pense c'est bon. Annie, je vais arrêter le partage. Madame Hanan, كنت حاب نعطيك الميكرو. الميكرو عندك مدام حنان. مدام حنان. وي صباح النور إيمان. أهلا، شنو أحوالك؟ صباح. عايشة أختي لاباس. إيمان حبيت نسألك باغ اكزومبل باش نبوستولي انا تويك على بروجي باغ اكزومبل I'm in love with the green earth باغ اكزومبل مثلا هذاك ولا بروجي واحد اخر. اسكو من بعد ما نكمل نعمل لابيل كاليتي نعمل الدوموند نتاعي نبقى نخدم عليه البروجي هذاك ولا جاغيت دو ترافايي؟ نو سي il sera fermé كل بروجي بعد ما خدا اللابيل في اللي معناتها بعد ما صبينا لي لابيل نتاعنا. مش خدا مازال ما خدا. لا مش خدا انا عملت دوموند يسوفي نعمل دوموند معناها سي ما عادش نجم على الجرين سبيس نخدم حتى شيء. انت عملت دوموند لابيل ومازلت عندك خدمه اخرى باش تصبها عادي راهو تنجم تصب خدمتك. شوش معناتها انا هيك عندي خدمه اخرى واش معناتها انا كور دو تريتمون هيك الخدمه اللي قاعده تخدم فيها ماذا بيك تحطها في اللابيل زاده شوفها تحطها في اليوم معناتها في اليوم معناتها انت ما تصب ماذا بيك ما تصب لابيل كيما سي كملت خدمتي كل انا سي صبيت لابيل كملت خدمتي. هي شنو هي اللابيل؟ هي خدمتي باش نوريها معناتها انا نصب لابيل وبعد عندي مازالت خدمه اخرى كيفاش لازم نكمل خدمتي بعد خاطر انت باش تحط اليوم تاع خدمتك باش تحطها باش تحطها في اللابيل في اليوم. كل شيء مثلا انا نحط اليوم تاع السكول بيج نتاعي من بعد او كان اشاك فوا نزيد فيه. المهم افون لو 15 اوت خاطر بعد لو 15 اوت ما نعرفش انا وقتاش يبداو ليفالواسيون تاعها. هي اللابيل نتاع احنا ناخذوها احنا العاده ناخذوا قبل لو 15 اوت ناخذوا اللابيل العاده اللابيل دو كاليتي تجينا لو 8 لو 10 اوت لو 18 اوت
توا ما نعرفش وقتاش باش يبداو يصلحوا معناتها 15 اوت سافوار يبداو شي لو بروميي ما احنا كون ايدي يبداو شي لو فان اوت حاسيلو باهي يعطيك الصحة. ميرسي. عايشك عايشك حنان عايشك شكرا. Donc, là, juste, je vais partager l'écran تاعي. لأن حطيت الويبينار été. Donc, juste dans les descriptions le webinaire كان معناتها vous êtes satisfait من الويبينار من الكونتوني فما شي حاجة qui ne va pas. Donc, تنجم تحطوني راهو juste un mot descriptif للويبينار. Alors, est-ce que le lien de la page est suffisant ou il faut le lien de chaque activité? هو le lien de la page il est suffisant madame Aziza. ما تنجم تحط le lien de chaque activité. ou le lien de la page ماذا بيك تحطو public. les pages ماذا بيك les fondateurs يحطهم public. les nouveaux est-ce que les nouveaux étudiants peuvent postuler pour بالطبيعة إذا كانوا خدم في البروجي مدام ريم إذا كانوا خدم في البروجي يصب اللابيل نتاعو مازالو لي كيستيون. دونك نرجع لهنا بون انا حطيت لان راهو مش مشكله ابارمون نتوما كونيكتي بالتليفون نتاعكم. دونك لنا مدام ريم اذا كان باش نحي لو بارطاج ونجاوب نحط لنا دوكيمون هذايا فوالا. دونك اذا كانوا معناتها خدم في ان بروجي توينينغ هو جديد مازال جديد عندنا بركنا برشا جدد السنه علاش ما يصبش اللابيل؟ مدام عزيزة تحب نعطيك الميكرو؟ الميكرو عندك. Tac. Donc, désactiver le micro. Alors, postuler pour le label en français possible. Madame Aziza, نحكيت مع Madame أحلام وقالت لي مريقل معناتها en français ولا en anglais. معناتها مريقل. Est-ce que فما شي d'autres questions? Apparemment, tout m'a connecté أكثريكم بالسمارتفون. Donc, c'est bon باش لازم نعاود نبارطاجي l'écran للمانتيماتر. دونك نجاوبوا على الكيستيون لنا. صافا فما شي d'autres questions? c'est bon. دونك انا هوني ده. Donc, en Inch'Allah, on partage le journal sur le groupe des étudiants ou le groupe de mon pôle, Sax 1, Sax 2. إذا كان فما أي استفسار avec plaisir. وكحطيت في الجنرال les deux liens des exemples de projets de label de qualité et twinning. إن شاء الله يعاونوكم يعطيكم فكرة هكا صغيرة. وإن شاء الله زينة يا ربي. إن شاء الله اللي يصب اللابيل الكل ياخذ اللابيل. إن شاء الله الكلكم تاخذوا لي لابيل de qualité nationaux. وعايشك فطوم. هي تجربة حلوة. جربنا سنة صعيبة عام سنة تعدى خاطر فما برشا إضرابات صاروا. أما برافو اللي باش يصب لابيل بالحق
واللي كمل ان بروجي توينينغ عايشك سي حسين يخليك فضلك، واللي كمل ان بروجي توينينغ بالحق برافو، خاطر صنع ظروف كانت صعيبة برشا. ان شاء الله زينا الناس الكل. انا جو في اريتي لو بارتا جو في اريتي لونجسترومون. بالنسبه للونجسترومون ان شاء الله يكون عندكم ابري 24 معناتها غدوه حي على 10:30 موجود لونجسترومون ان شاء الله. نكونفيرتيه فير ام بي 4 ونحطه على الشين يوتيوب نتاعي ونبارطاجيه ان شاء الله في الجروب دي زيتوينا. ان شاء الله زينا الناس الكل. ميرسي بوكو للبريزونس نتاعكم. نعرف لي وصيف وجو طحورات وشيخات وكل سالش. ميرسي بوكو، يعطيكم الصحة.